C'est toi qui... Moi, je réponds. Non. Il est 8 heures, amis internautes, bonsoir, et je suis ravie de vous retrouver. On a passé un moment ensemble avant-hier avec le docteur Mohamed Barada qui nous a longuement parlé de la traitement de la myopie par le laser. Et ce soir, j'ai le plaisir de recevoir pour vous notre diététicien nutritionniste, Monsieur Mehdi El-Aoued. Bonsoir. Bonsoir. Et merci d'avoir accepté notre invitation, Monsieur Mehdi El-Aoued, qui nous parlera de l'inefficacité des régimes. Voilà, les régimes, au bout d'un moment, ça ne marche pas. Et vous le saurez donc pendant une demi-heure. Et je tiens justement à vous dire, amis internautes, que vos questions passent avant les miennes. Donc n'hésitez pas, si vous avez des questions, c'est le moment ou jamais. On a donc choisi un sujet d'actualité. Généralement, en début d'année, on prend un tas de décisions. Je vais enlever mes lunettes, ça y est, j'en veux plus. Je vais me couper les cheveux, je vais faire un régime. Et boum! Qui dit régime dit frustration, dit dit déprime, c'est déprimant de ne pas pouvoir manger ce qu'on a envie de manger. Et donc, Monsieur Mehdi El-Aoued va se faire un plaisir de répondre à tout ça. أصدقائي المتتبعين والمتتبعات مرحبا بكم واليوم كنستقبل لكم دكتور اختصاصي ياك اخصائي في التغذيه. اسمحوا لي بعد النوبات العربيه ديالي راه شويه ولكن مع المده غتحسن ويمكن لكم تطرحوا عليه اي سؤال اللي بغيتيو والسؤال ديالكم كيدوز قبل من ديالي دونك ما تزعموا وها هو معنا ومرحبا بك سي المهدي et la parole est à vous. السلام عليكم. شكرا لاباج فام بوزيتيف على الاستضافه. و جيسبر اليوم غنحاولوا نوضح لكم بعض الحويجات على الحميات الغذائيه او لي ريجيم، علاش انها ما كتخدمش لينا، حيت كاع الناس اللي كنعرفوا او شي واحد كنعرفوه فايت ليه تبع حميه غذائيه ولا دار ان ريجيم، طيح دو بوا، طيح الوزن، ومن بعد واحد عام عامين 3 سنين رجع داك الوزن اللي كان فيه ورجعوا ما اكثر وما قدرش يعاود يتخلص منه. غتقول لي علاش؟ كاين 3 الاسباب اللي هي الاولى علاش الحميات ما كينجحوش. السبب الاول انا ملي كنقول حميه غذائيه كنقول ان كاينه لا فرستراسيون، يعني انا كنتمنع من شي حاجه اللي بوتيتر ما كتعجبني، بوتيتر ما كتعجبنيش اصلا، وبما ان غير ممنوع منها كتولي عزيزه عليا، بحال مثلا لي سكري، بحال مثلا المسمن المغرير، بزاف الاغذيه اللي كنمنعهم. هذه اول حاجه. دونك الا تمنعت وانا بين عيني واحد الهدف، اون فوا كنوصل لذاك الهدف كنعاود نرجع ما اكثر ما كنت كنتناول داكشي. هذه الاولى. الثانيه اللي كنقولوا ريجيم يعني النظام، يعني حميه غذائيه، هي واحد الحاجه اللي عطاوني قال لي غتفيق الصباح غتاكل هادي، في الغداء غتاكل هاد الحاجه، وفي العشاء مثلا غتاكل هاد الحاجه. كنتبع هذاك النظام، كنتبع داكشي اللي كيعطيوني ندير، ما كنتعلمش ناكل، ما كيعلمونيش، ما كيعطونيش بعض الوسائل اللي غيعاونوني باش نتعلم ناكل. دونك اون فوا كنسالي ديك الحميه كنلقى راسي مني لذاتي ما تعلمتش ناكل، دونك خاصني نعاود نرجع ناكل كيف ما كنت شحال هادي. انا كنعرف انني السبب الاول باش انني خديت الوزن هو التغذيه ديالي، دونك كنعاود ناخذ الوزن بزاف. السبب الثالث علاش الحميات ما كينجحوش هو هذا سبب فيزيك. خاصنا نعرفوا ان الجسم ديالنا عنده الوقود ديالو اللي هو السكر، السكريات، الخبز، البطاطا، الرز، النشويات، لا كونفيتور، العسل، لي فروي. هاد السكريات هما الوقود. بحال الجسم ديالنا الا كان هو سياره، هذا هو ليسونس ديالو هو باش كيتحرك. حنا في الحميات كنحيدوا هاد السكريات، كنقصوا منهم بزاف. دونك هذا كيجعل ان الجسم ديالنا خاصو يجيب هاد الطاقه من شي بلاصه اخرى. منين غيجيب هاد الطاقه؟ حنا كنقولوا ان الطاقه تقدر تجي من الدهنيات، يعني الشحمه اللي عندنا في الكرش، في الخاط، في لي كويس، في لي اونش، في لي بغا ديالنا بور سيغتين فام. هاد الشحمه الجسم ديالنا ما كيقدر يحرقها باش يستعملها كطاقه الا في بعض الحالات اللي تواجد الاكسجين، اللي ضربات القلب ما خاصهمش يكونوا مرتفعين بزاف، يعني انا ما كنديرش رياضه او ما كنديرش بزاف الحويجات. دونك الجسم في بعض الحالات خاصو ياخذ طاقه باي وسيله ممكنه. دونك
اولها كتبان ليه هي البروتينات اللي هي العضلات ديالنا. علاش؟ حيت هي سهله الحرق باش ياخذ منها الطاقه، واخا ما كتعطيش طاقه بزاف ولكن سهله عليه. بحال شي واحد وقف في واحد لا سيتوياسيون دورجونس انه خاصو يعتق الروح ديال شي واحد، ما يبقاش يقلب كيفاش ولا علاش، المهم خاصو ينفذ داك العمل عاد من بعد يشوف كيفاش. هنا كيعطينا ان الريجيم كيحرق لنا البروتينات ديالنا اللي هي العضلات ديالنا، وكنعرفوا ان هاد العضلات هي اللي كتحرق الطاقه في الخمول في لو ريبو. انا انسان جالس كندوي، البروتينات ديالي كتغذى من الطاقه، دونك انا لا حرقتها بحال كنحيد ديك الحاجه اللي كتحرق لي الطاقه. دونك ملي كندير ان ريجيم شنو كنمشي ندير؟ كنمشي نحرق الطاقه عوض ما نمشي نصاوب شي حاجه اللي غتحرق لي الطاقه. بحال جو تريت لو سيمبتوم با لو مال، ماشي المرض اللي عندي ولا المشكل اللي عندي، كنمشي نتريتي هذاك العواقب ديالو. الوغ كو لا، خاصني ناكل تغذيه متوازنه اللي غتعاونني باش هاد الطاقه تبقى مزيانه، اولا كافياني، ومن بعد ان يبقى عندي عضلات كافيه باش نحرق الطاقه بما فيه الكفايه. وثالثا خاصني ناخذ شي حويجات اللي انا اولا كتعجبني. Alors, Monsieur Mehdi Laoued, si j'ai bien compris, à long terme, ça ne marche pas parce qu'on perd et ensuite, quand on se remet à manger, on regrossit, etc. La solution, c'est quoi? C'est revoir complètement nos habitudes alimentaires, c'est réapprendre à se nourrir différemment, c'est manger équilibré, c'est... comment on fait pour s'en sortir? الحل هو سهل، الحياه ما فيهاش اسرار. ما كاينش شي واحد فاق واحد الصباح مثلا قال لك انا اليوم غنبات غني، غنصبح الصباح انا فقير، بالليل غنصبح غني. ما كايناش، ما كتوحلش، ما كتصدقش. كاع الناس اللي كيحصلوا على شي حاجه في حياتهم كيكونوا داروا عليها جهد جاهد. دونك هنا التغذيه خاصها تكون بطبيعه الحال تغذيه متوازنه منتظمه. علاش؟ باش هاد التغذيه المتوازنه المنتظمه غتخلينا حيت الجسم ديالنا ساهل، كاين لا بالانس انرجيتيك، يعني الميزان ديال الطاقه ديالنا. الا كان لي بوزوان ديالي هذاك الشيء اللي كيحتاجو الجسم ديالي باش يخدم يوميا هو هذا الطاقه اللي كيحتاجها باش يخدم، وكانوا لي زابور داك الشيء اللي كناكل انا يوميا هو هذا، قد ما كنطيحش الوزن. الا كان داك الشيء سلبي كنطيح الوزن، الا كان الميزان ايجابي كناخذ الوزن. دونك حنا الناس اللي باغيين يرققوا خاصو يكون الميزان ديالهم ايجابي سلبي عفوا. دونك الا بغيت هذا الميزان يكون سلبي، نقدر يا اما مثلا انا عندي لي بوزوان بور اون فام 2000 كالوري، نقدر نعطيك 1000 كالوري او نقدر نعطي 1800. المشكل ان انا عطيت 1000 كالوري هي فين غندخل في داك البروسيسوس اللي قلنا قبيله ديال غنحرق البروتينات ديالي، غنحرق العضلات ديالي، وما غنبقاش نقدر من بعد نواجه الزياده في الوزن اللي غتجيني باسكو انا كنت فرستري، كنت بحال واحد الانسان مقموع، ما قدرتش ناكل داكشي اللي كيعجبني. دونك تلاحيت بزاف الحوايج اللي ما كيعجبونيش من بعد كليتهم، بعد السكريات الشوكولات الى غير ذلك. دونك هذه اول حاجه. دونك حنا باغ كونطخ الا عطيت 1800 كالوري يعني درت ان ديفيسيت صغير اللي غيمكنني باش نمشي بشويه ولكن نمشي بعد وديما واحد الحاجه اللي غنقدر نبقى شاده حياتي كامله. دونك هذا غيبيرميتي انني نمشي نحرق الدهنيات اولا، حيت غيكون داك الديفيسيت اللي كاين قليل، غنحرق داك الدهنيات اللي هما الشحمه اللي عندي في كرشي في لي فاس ايتترا اولا. ثانيا الا كان هذوك الديفيسيت غير قليل شويه غنقدر نصوب وانا كندير الرياضه. وهنا من بعد غندوي على اهميه الرياضه بالنسبه للناس اللي باغيين يطيحوا الوزن، ان هاد الرياضه الا درتها غتمكنني باش نصوب عضلات، ننمي العضلات ديالي، نكثر العضلات ديالي اللي هما قلنا قبيله انهم كيحرقوا الطاقه. دونك علاش انا غنمشي عوض ما نصوب شي حاجه اللي كتحرق الطاقه نمشي نحرقها انا؟ نو سي با ماشي شي حاجه اللي بيرين، ماشي شي حاجه اللي غتبقى شاده ليا في المدى الطويل. دونك هادو هما الحلول اللي نقدروا نديروا بطبيعه الحال. هذا في نطاق تغذيه متوازنه، وجبات متوازنه، فطور غداء عشاء. جانسيست سور العشاء ضروري منه، ما نحيدش العشاء، هو وجبه اساسيه. علاش كنقول اساسيه؟ يعني انها ضروريه تكون، غير هو غيكون العشاء ديالي مثلا خفيف واحد شي شويه. والناس اللي كيديروا واحد الخطا شائع كيقول لك انا ما كنتعشاش، داكوغ انا ما كنتعشاش ولكن كناكل الديسير لي فروي، داكوغ. كتقول لي شحال كتاكل لي فروي؟ يقول لك كناكل بنانه وتفاحه وليمونه وكيويه، داكوغ. شتي كتقول لي راه كليتي بلوس دينيرجي كو كنت عشيتي، ومنين خديتيها غير من السكريات، واخا لي فروي طبيعيين ولكن راه كيبقى هذاك السكريات اللي كدوز دغيا في الدم، واللي دغيا كتطلع لنا نسبه السكر في الدم، يعني لا كتطلع لنا السكر في الدم. دونك الا طلع السكر في الدم كيهبط، الا هبط كيفاش كيهبط؟ بلانسولين. الا الجسم ديالنا سيكريتا الانسولين، ا سو مومون لا
الجسم كياخذ داك السكر كيدخلوا للخلايا ديالنا وكيحولوا لدهون. Alors, Monsieur Aouad, qu'est-ce que vous suggérez par exemple pour un dîner? Pour les gens voilà, qui sont avec nous ce soir et qui se disent, voilà, j'aimerais commencer dès ce soir à revoir la manière dont je m'alimente, dont je me nourris. Un dîner, ça peut être quoi? بالنسبه للعشاء ديالنا غالبا هو كيكون التكوين ديالو في المغرب راه التغذيه ديالنا متوازنه، غير حنا عندنا مشكلين ان كناكلوا بزاف ديال الزيت وكناكلوا بزاف ديال الخبز. العشاء ديالنا غالبا الناس دابا دو نوجور الناس مابقاش عندهم الوقت فين يطيبوا بزاف، مابقاش عندهم الوقت فين يدخلوا الكوزينه بزاف، كيكون يا اما ان بلان فيه طرف ديال الدجاج ولا اللحم ولا البيض ولا الحوت اولا بيضه ولا جوج ديال الحوت، اون بروتين هذه اللي غتعطينا البروتينات اللي غتساعدنا على العضلات ديالنا يبقاو مزيانين. اولا. ثانيا غناخذوا يا اما واحد النسبه قليله ديال النشويات، يعني الخبز الرز البطاطا اولا لي بات، بالنسبه لي ياخذوا من الاحسن بات كومبليت واخا غاليين واحد شي شويه، اولا القطنيات العدس اللوبيا. اكوتي دو سا غتقول لي وا داكور وانا غير هاد الدجاج ولا اللحم وشويه ديال سميتو ما غيكفانيش، غنقول لك داكور اسيدي ولا لا شبع اسيدي في لي ليغوم، شبع في الخضره، تكون خضراء اولا طيبه شبع فيها، كل فيها تتبرد، ما غديرش لك حتى شي حاجه. علاش؟ حيت هذيك الخضره الطاقه اللي فيها قليله، ولكن النسبه ديال اشباعها للعطش كبيره بزاف، يعني كتنفخني بزاف، فيها الماء بزاف وفيها طاقه قليله بزاف. دونك الخضره نشبع فيها. بغيت نكمل باش نسالي سور اون نوت سكري كيف ما نقول واحد المذاق حلو في الاخر، نزيد ان فروي اولا نزيد ان ياغورت. بالنسبه للناس اللي كيقدروا ياخذوا لي برودوي ليتي، كاين الناس اللي ما كيوافقوهمش لي برودوي ليتي، دونك نزيد ان فروي دو بريفيرونس. ديما غنمشي لي فروي ديال الموسم، فواكه الموسميه والخضر الموسميه. اولا الثمن ديالها ناقص، ثانيا الجوده ديالها حسن. علاش؟ باسكو بما انها موافقه لذاك الجو اللي حنا كنعيشوا فيه مثلا الصيف او الشتاء، يعني ما غنزيدوش فيها مواد كيماويه كثيره باش تنمي. ثالثا الله سبحانه وتعالى ما جاش وخلق ديك الفواكه في ديك الوقيته. في الصيف كاين الصهد بزاف. شنو كناخذوا؟ شنو هما الفواكه الصيفيه؟ الدلاح الخوخ لي فريز، فواكه فيها الماء بزاف. في الشتاء كيجي الليمون مثلا. الليمون كنعرفوا ان الشتاء هي الموسم اللي كنمرضوا فيه بزاف، والليمون باش غني بفيتامين سي، والفيتامين سي هو مضاد الاكسده كبير، كيعطينا بزاف، كيحاول كيساعد الجسم ديالنا على المناعه ديالو. مثلا لي كروسيفير غلفت هو واحد الخضره اللي كتسخن، العدس اللوبيا كناكلهم بلوس في الشتاء هما خضره كيسخنوا الى ما غير هذا. دونك حنا نحاولوا نمشيو مع الطبيعه ونعاودوا نرجعوا الحويجات اللي هي عاديه. بطبيعه الحال هادشي كامل في العشاء ديالنا. كاين الناس اللي ما غيتقبلوش انه ياخذ النشويات، يقدر يحيدهم اذا بغى باش مخفف، اولا ياخذ اون سوب، اولا ياخذ الحريره، اولا ياخذ الرز بالحليب، سميده بالحليب افيك بيضه مسلوقه. بزاف الحوايج. كاين الناس اللي كيقدر مثلا كيرجع للدار عاد كيلقى الغداء ديالو بقى ليه، غياخذ منه، غير هو غياخذ منه بكميه اقل، حيت كيبقى تقريبا الغداء راه بحالو بحال العشاء، غير العشاء كيكون خفيف عليه واحد شي شويه حيت غنعسو من بعد. وديما ما نتعشى ساعتين قبل ما نعس. عندي سؤال اخر. المغاربه عندهم مشكل كبير مع الجوتي. الجوتي الحرشه واتاي والخبز والزيت، سي ان فري repas le goûter. C'est 3 repas. C'est 3 repas. Et comment ils gèrent le goûter? Comment ils peuvent le gérer différemment? Réapprendre à manger sainement tout en se faisant plaisir. Parce que le goûter, c'est un moment de plaisir. انا كنبغي نقول واحد الحاجه ديما كنقولها وكنضحك بها، ان المغاربه كنقول شحال كناكلوا مره في النهار، كيقول لك 3، كنقول لهم لا، كيقول لك 4، كنقول لهم واخا ما كناكلوش 4، كناكلوا 13 مره. فطور غدا عشاء، والغوتي كنديروا فيه 10 ديال لي روبا، مسمن البغرير البطبوط الحريره الفرماج المورتاديل الكاشير، كاتاستروفيك. الغوتي ديالنا كنجيريو تري مال. شنو نقدروا نديروا؟ بما ان الغوتي كيجي اون فان دو جورني، كنسميو حنا اون كولاسيون بلوس كو ان غوتي، حيت اون كولاسيون كتكون ديما بلو ليجير. شنو نقدروا؟ يا اما فاكهه، غتقول لي واخا حنا المغاربه ما ولفينش ناكلوا فاكهه وغتشبعنا، داكور نقول لك واخا سيدي ما بغيتيش فاكهه ناخذ واحد الحاجه كتعجبنا كاملين، اللوز، كركاع، كاوكاو، بيستاش، نوى كاجو. سي دي فروي اولياجينو، ماشي فروي سيك، سي دي فروي اولياجينو، هي فواكه جافه غنيه بالدهون. غتقول لي الدهون راه ما مزياناش، غنقول لك نو، هاد الدهون مزيانه للقلب والشرايين وكتشبع، وغناخذ غير كميه قليله، ماشي غنحط بصيل كبير ونعمر مع البريد ديال اتاي شبعان سكر ونبقى ناكل هادي زيد هادي زيد. نو، غنمشي بشويه عليا حفينه، بغيتها مخلطه، بغيت شي حاجه كل حاجه بوحدها، داكور، مي ما نكثرش منها. كاين اوسي الناس اللي كيبغيو ياخذوا، يقدر ياخذ واحد الطريف كتجاه الجوع بزاف، اولا غادي لونطرينمون ولا شي حاجه، طريف ديال الخبز افيك ان بو دو دويل دوليف ولا شويه ديال الاملو،
مع براد ديال اتاي او لا كاس ديال القهوه، غير ما يكونش فيه السكر. من الاحسن كيعجبو السكر بزاف ينقص منه، حيت حنا ديما كنمشيو في الاعتدال. الا انا مولف ندير 4 السكرات، هو اليوم الا درت غير 3 راني ربحت بعدا، وغدا وبعد غدا وبعد غدا بشويه بشويه، كيف ما كنقولوا نقطه نقطه كيحمل الواد. ما نحاولوش نمشيو فيغ 100% ونديرها اسبوع، لا انا ندير لي غير 50% ونديرها حياتي كامله احسن ليا، حيت انا كنفيزي المدى الطويل. ماشي ولا اليوم حنا اليوم الحياه طويله، سيدي ربي كيعطينا لو كور ديالنا كندخلوا ليه النهار الاول كنبقاو فيه حتى كنموتوا، ماشي كنديروا 40 عام كنبدلوه، نو خاصنا نتهلاو فيه. Et que dites-vous du sport? Du sport dans un régime équilibré, faire du sport, prendre du temps pour soi, ça aide aussi. Ça permet d'éliminer, ça permet de se faire du bien, ça permet de trouver un certain équilibre. Avant, les gens travaillaient énormément et mangeaient de tout. Et ils étaient en bonne santé. Maintenant, les gens passent leur temps devant leurs ordinateurs. Ils mangent des sandwichs, ils mangent des McDo, c'est la malbouffe. Comment on peut revoir tout ça? Voilà. Comment s'en sortir de cette spirale infernale? كل واحد كيخدم نهار وما طال وكيعرق، وفي الليل كيدخل كيدير طاجين د الخليع فاعل تارك بالبيض وكيكون شهوه منه. بون ما كناش كنعرفوا الناس باش كانوا كيموتوا. Mais quand même. Quand même, oui, d'accord. انا متفق معاك. Aujourd'hui on est sédentaire, on est assis, on ne bouge plus. Exactement. دابا الحمد لله الانسان تخلق عنده رجلين، ماشي باش يدوز بهم لومبرياج وفيتاس، نو تخلق باش يتمشى، عنده يدين باش يهز بهم. حنا بقينا كنديروا حتى شي حاجه. سي فغي نظام العيش ديالنا، نوعيه الخدمه ديالنا كتحتم علينا هذا الشيء، ولكن شنو نقدروا نديروا؟ الرياضه ضروري منها. وانسان اللي كيدير الرياضه واخا هكاك في الخدمه ديالو ما كيتحركش، راه كيتعتبر انسان سيدونتير. دونك رغم هذا خاصو كاين لي ريكومونداسيون اللي كيقولوا، انا واحد حاجه ما متفقش معاها. ريكومونداسيون كيقول لك 30 مينوت دو مارش، 30 دقيقه ديال لا مارش يوميا كافيه. داكوغ كافيه باش تعتبر انك انسان كتحرك واحد شويه، ولكن راه ماشي رياضه، هي حركه اعتياديه يوميه. دونك الرياضه ضروريه منها 3 fois par semaine au moins 30 à 45 minutes في الحصه. ما قل من هذا ما كنعتبرش انسان رياضي. مثلا الناس اللي كيمشيو لاكوت اون فان سيمين السبت والحد كيمشي يجري ساعتين ولا 3 سوايع، داكوغ شتي مزيان، سا طافي دو بيان، تحركتي واحد شويه، دورتي الدم، عرقتي، شميتي الهواء، سي بيان، مي راه ما كتعتبرش انك انسان كدير الرياضه بشكل منتظم. دونك الرياضه باش نرجعوها للسوجي ديالنا ديال اليوم، احسن وسيله باش نطيحوا الوزن في الرياضه والناس غالطين كيسحبوها هي الكارديو، اللي كنسميوه كارديو، يعني غنجري غندير الفيلو غندير نو. احسن رياضه باش نطيح الوزن ديالي هي لا تو سكي عنده واحد لا كومبوزونت ديال لا ميسكولاسيون. يعني تقدر تكون دو بودي بيلدينغ، يقدر يكون كروس فيت، يقدر يكون اون اكتيفيتي فيزيك اللي كتموسكليني. علاش؟ كتعطيني العضلات ديالي اللي حنا دوينا عليهم في الاول، غيحرقوا لي الطاقه، غيعاونوني باش نحرق الطاقه اكثر. هذا الاول. ثاني حاجه الا درت انا هاد لي زاكتيفيتي فيزيك وخديت العضلات، غنولي نبان انسان نحيف على انا ما يليه. غنشرح لكم. انسان مثلا ناخذ فيه 70 كيلو والتوأم ديالو حتى هو فيه 70 كيلو، هاد التوأم نقولوا عنده جوج عضلات اكثر من هاد التوأم الاخر، هذا غيبان رقيق عليه. علاش؟ حيت لي موسكل العضلات الوزن ديالها بقياس مع الحجم ديالها كتكون اثقل، يعني كتاخذ البلاصه اقل، بحال الكيلو ديال القطن والكيلو ديال الرصاص. دونك الانسان اللي عنده عضلات اكثر غيبان نحيف، واخا في الميزان راه كيبان لك ثقيل. فاهمين؟ دونك هذا ما كيعنيش ان الرياضات الاخرين غير صالحه، بالعكس بطبيعه الحال. الواحد النصيحه الكبرى اللي غنعطي هو ينوع الرياضات. اليوم نجري، غدا ندير ان بو ميسكولاسيون، بعد غدا نلعب ماتش ديال الكره مع صحابي، ان بو تنس، غدا ركوب الخيل، جميع الرياضات جيده. السباحه غير هو ديبوندامون دو شنو غيقول لي. الا كان عندي دي كومبليكاسيون، انا مريض ولا شي حاجه، الطبيب ديالي غيقدر يوجهني الرياضه اللي غندير بها. ولكن الرياضه ضروريه. حنا قلنا علاش ما غنفضل ما نمشيش نحرق الماكله اللي كليت، نو نمشي نشاهد الماكله نصوب بها عضلات اللي غيحرقوا لي الماكله ديما. باغ اكزومبل شنو هو النظر ديالك aujourd'hui بالنسبه للبروتيين d'origine végétale? Qu'est-ce que vous en pensez? On mange aujourd'hui beaucoup de soja, on mange aujourd'hui beaucoup de quinoa, Qu'est-ce que vous en pensez? بالنسبه للبروتينات النباتيه،
عندها مشكل واحد اللي هو ان البروتينات النباتيه كيكون ناقصها واحد الحمض اميني اسيد اميني ديبوندامون دو كل بروتين نباتي النوعيه ديالو. هنا شنو كنديروا؟ كناخذوا داك البروتين النباتي وكنديروه مع بروتين نباتي اخر اللي هو غني بداك الحمض الاميني اللي ناقص في هذا واللي ناقص في هذا باش كيكملوا بعضياتهم. هذا حيت البروتينات الحيوانيه اللي جايه من الحيوانات فيها الاحماض الامينيه كامله. كاين واحد 8 الاحماض الامينيه اللي الجسم ديالنا ما كيقدرش يصاوبهم، هما هادو اللي كندوي عليهم. فالاحماض الامينيه كامله النباتيه لا، داكشي علاش كناسوسيوهم بعضياتهم وكنقدروا ناخذوا تغذيه متوازنه. ميم حنا الا كنا فيجيتاريين يعني كناكلوا غير الخضر والفواكه، ما كناخذوش اللحم، ما كناخذوا غير النباتات والحبوب. هنا الناس اللي كياخذوا لي فيجيتاريان غيحداو حاجه وحده، غيحرصوا بالاخص النساء انهم يحرصوا من فقر الدم. هنا خاصهم ياكلوا لداس، يحاولوا ديما ريغوليرمون يكونتروليو واش عندهم اون انيمي مع الطبيب ديالهم او لا. وي افيك سا ديما غنبقى نقولها ونعاودها، نديروا الرياضه، نتحركوا، نحاولوا هذا الجسم ديالنا ما يبقاش فخومول بزاف. Monsieur Mehdi Aoued, est-ce qu'il y a une alimentation particulière, un régime pour les femmes qui sont ménopausées ou à la veille de la ménopause, qui ont des troubles hormonaux, etc. Est-ce que c'est un moment important dans la vie d'une femme? Est-ce qu'il faut prendre des choses qui nous renforcent un peu? Comment ça se passe? Qu'est-ce que vous pensez de... أنا جو بار دو برينسيپ كو أن الإنسان بطبيعته جميع الناس إلى خداو تغذيه متوازنه ما يكونوش عندنا المرضى، ما يكونوش عندنا اصحاب داء السكري، ما يكونوش عندنا اللي عندهم ارتفاع الضغط، ما يكونش عندنا ميم لا فام مينوبوزي يعني اللي في سن الياس، حتى هما الا تبعوا تغذيه متوازنه هذا غيكفيهم باش يكملوا هذيك التحولات اللي كتوقع في الجسم ديالهم. طبيعه الحال هنا الواحد بما ان اونغا المراه في هذا السن غتكون عندها بلوس اون طوندونس انها تتراكم الدهون لان الهرمونات الى غير هذا، انها غتحرك بلوس، غتحاول تحضي ماكلتها ان بو بلوس، حيت خاصنا نعرف ان الانسان كان رجل او مراه مني كيفوت سن 20 25 30 راه كيولي عنده واحد لا فاسيليتي انه يدخر الدهون بسهوله، ما كيبقاش ينتج البروتينات بسهوله، ان الجسم ديالو كيكون غادي في تدهور مستمر. دونك هنا النساء غنصحهم حاجه واحده، انهم خذ اون اليمونطاسيون ايكيليبري، راه ما عندك مناش تخاف، خاص العلاج ديالنا كله يكون في التغذيه ديالنا. Alors, Monsieur Mehdi, j'ai une question de Houda. Houda, elle souffre d'hyperthyroïdie et elle prend du poids. D'accord. D'accord, d'hypo, pardon, parce que l'hyper fait maigrir. Elle souffre d'une hypothyroïdie, elle prend du poids et elle se dit comment elle peut gérer ça, qu'est-ce qu'elle peut manger pour éviter cette prise de poids. Là encore, je vais peut-être نكرر راسي، مي خاصها تعرف ان هذاك الوزن اللي كتاخذ اول حاجه خاصها تصالح مع نفسها، ما تقولش ان داك الوزن سببي انا، راه كاين عندها واحد الدور حتى هي بغا يكون واحد الدور ديالها، ولكن سي اوسي دو ان لا تيرويدي لا غلوند باردون تيرويدين ما خدامش مزيان. دونك هذه اول حاجه. ثاني حاجه ديما الانسان اللي عنده اون ريسوا با مال في اون كونسلطاسيون خاصو يمشي يحيد اول حاجه اللي غنصحها تحيد لي كالوري كاشي، يعني السعرات الحراريه اللي مخبيه في الماكله. كيفاش؟ بحال مثلا السكر، بحال مثلا الدهون، الزيوت اللي زايده، بحال مثلا المقليات، انها تحضي من هاد الحويجات. دير 3 روبا، اون كولاسيون بالعشيه اللي دوينا عليها قبيله، وان شاء الله يكون غير الخير. نعطيك لاباري باش تشوف عفاسيدي لا كيسيون ديال منى بن الشيخ. داكوغ. منى بن الشيخ، انا عندي مشكل كبير نقص في الوزن، جربت جميع محاولات التحاليل كلها مزيانه، كنحسد الناس اللي كيتزاد عندهم الوزن حيت انا بسرعه كنطيح الوزن. سا سي ان كا ديكول. انا كيجيو عندي بزاف الناس دايوغ قبيله راه دوينا عليها، كيقول لك انا باغي رقاق، وكنولي لا راه كاين حتى الناس اللي باغيين يغلط، كيقول لك واش سعداتهم، كنقول لا شري ما سعداتهمش، باسكو جوستومون الناس اللي باغيين يغلط كيكون عندهم مشكل انهم الانتاج الطاقه اللي كيحرقوها كبيره بزاف، الجسم ديالهم كيحرق الطاقه بزاف، يعني ديما واخا ياكلوا كيكونوا ديما اون ديفيسيت انرجيتيك، يعني ديما ان ديك لا بالونس يدير على قبله ديما كتكون سلبيه، يعني عمرهم ما كتكون شيطاهم الطاقه باش يزادوا في الوزن. باش غنصحوهم؟ اولا هاد السيده اللي دوينا على دابا اللي قلنا لها غتحيدي لي كالوري كاشي، هاد الناس خاصهم يتعاملوا بهذه الوسيله، بالعكس غيديروا العكس، غياخذوا حويجات اللي سهله في الهضم، غيحاولوا يقويو من الوجبات بزاف، يعني ياخذوا فطور غدا عشاء وياخذ بليزيور كولاسيون، فواغ يقدر يفيق الصباح ياكل شي حاجه خفيفه، مع العشره ياكل شي حاجه خفيفه، مع الربعه، مع السته يدير وجبات قليله.
الفواكه اللي كان غياخذهم يفضل انه يطحنهم، ما يعضش فيهم. علاش؟ حيت الا طحنهم الفواكه فيها الياف غذائيه، هاد الالياف الغذائيه هي اللي كتساعدني انني كنبقى شاد الجوع، ما كنهضمش الماكله دغيا. انا اللي شديت ان ميكسور وطحنت به، بحال انا كندير داك الدور الجسم ديالي، بحال كنعطيه شي حاجه اللي دغيا مهضومه ليه، دونك غطلع عليه دغيا نسبه تحول الدم، دغيا غيهضمها، دونك غيجي الجوع بلو رابيدمون. هذا الاول. ثاني حاجه الرهان الكبير ديالهم ان المعده ديالنا واحد الوعاء اللي يا اما كيكون كبير اما يقدر يكون يكون صغير، عفوا يا اما كيقدر يتمدد. هاد الناس كتكون غالبا المعده ديالهم صغيره، يعني الوجبات اللي كياكلوا ما كتقدرش تكون كبيره بزاف. الرهان الاكبر هو ان هاد المعده ديالهم خاصها تكبر واحد شي شويه، يعني تقدر تاخذ الوجبات اكبر. دونك غيحاولوا، ورغم هذا تبقى تستمر تحاول ما تستريسيش، تحاول دير الرياضه، انا ما خاصكش تحبس الرياضه، تحاول دير الرياضه، تشرب الماء بطبيعه الحال، وتاكل ديما اونتر لي روبا لوز قرقاع تمار زبيب الى غير هذا. غنطرح عليك واحد السؤال ديال رمضان، حيت الايام كطير دغيا وفي رمضان شنو هو le meilleur régime que l'on peut observer في رمضان؟ Parce que c'est un mois où on mange beaucoup, où on se lâche complètement, où il y a beaucoup de sucreries, etc. La parole est à vous. ولينا كنسمعوا بزاف ديرنيامون بلا ديتوكس. لا ديتوكس عندنا حنا في الدين الاسلامي، لا ديتوكس ديالنا هي رمضان. حيت الجسم كيكون في واحد الراحه، حنا كيكون الجسم في راحه مثلا 10 12 15 16 ساعه ديبوندامون دو الفصول اللي جا فيها رمضان، كنكونوا صايمين، كنجيو دانكو كنعطيوه بزاف ديال الماكله اللي ما يقدرش يهضمها. اول حاجه كنعرف انا ملي كنكون صايم كتكون فيا السخفه. علاش فيا السخفه؟ حيت عندي السكر طايح. اول حاجه غنفرق بها الصيام التمر والماء، التمر الزبيب شريحه، الحويجات اللي فيهم السكر او لا عصير. التمر والماء، اللي كيصلي اللي كيمشي يدير شي حاجه كيوجد شي حاجه كيرجع ديك الساعه ناكل وجبه اللي غتشبه بلوز او موان يا اما الفطور ديالي العادي مات العاديه يا اما الغداء ديالي، وما غناخذش شي حوايج اللي غنيه بالطاقه بزاف، ولكن تكون غنيه بالماء وتكون فيها نشويات، يعني الخبز الروز لي بات او البطاطا. كله شنو باش كيفطر، كاين اللي كياخذ الخبز، كاين اللي يقدر ياخذ حتى البطاطا. اكوتي دو هذا غناخذ واحد قطعه ديال بروتينات، يا اما دجاج حوت بيض، ونحبس. ما خاصنيش ناكل واحد الوجبه كبيره بزاف اللي غتخمني، سورتو دابا حنا كنعرفوا ان رمضان في ايامات الصيف كيجي الوقت الماكله صغير، والناس مثلا بحال هاد السيده اللي قالت لك كطيح الوزن بزاف، غالبا في رمضان كيطيحوا الوزن بزاف، اولا الناس الاخرين كياخذوا الوزن بزاف. دونك نحاول ندير انا هاد الفطور فرقت الصيام، فطر بغيت نتعشى نقدر ناخذ ان تروك اللي هو خفيف، فخوي ولا شي حاجه، والناس اللي كيفيق للسحور نفيق هاد مومون مومون لا غناخذ شي حاجه اللي غتشد ليا الجوع. هذاك السحور اللي بالتمر والحليب نو سا مارش با، ما خدامش. علاش؟ حيت دغيا كيجيني الجوع. دونك نقدر ناخذ الخبز افيك فروماج، نقدر كاريمون الناس كاين اللي كيتعشى ماشي مشكل في هذه، نقدر ناخذ خبز افيك فروماج. علاش؟ فروماج فيه واحد البروتينات اللي كتشد ليا الجوع بزاف، لا كازيين كتشد ليا الجوع بزاف. خبز فروماج، اون سالاد دو فروي فيها الحليب او لا ياغورت ولا شي حاجه، سلو الناس اللي ما كيعانوش من افراط في الوزن، من داء السكري، من الكوليسترول. ما غنساش نشرب الماء بزاف، لي فروي ديالي ناخذهم اون جو، وتقبل الله صيام الجميع. والدراري اش غنديروا معاهم؟ الدراري خصهم يترباو على هاد لي زابيتود اليمونتير. Quel est le conseil que vous donneriez aux parents? Parce que souvent pour les parents, un enfant qui mange pas ou qui a pas envie de manger, c'est pas normal, il faut qu'il s'alimente, on a tendance à les gaver. Qu'est-ce que vous diriez? انا بغيت غنحبسوا مع داك لوميت ديال ولدي على خير، راه عنده الحنيكات وعنده كريشه، باسكو سا تراي واحد الانسان اللي ما هواش على خير، ولا كيقول لك ناري مالك وجهك مابقاش كيبان ضعفيتي ياك ما مريض. نو ما مريضش، انا بصحه جيده. غنصح الاباء ان نرجعوا للاصول ديالنا، ان التغذيه المغربيه تغذيه متوازنه جدا. طاجين احسن غذاء في العالم، فيه الخضره، فيه النشويات، فيه اللحم، فيه شويه ديال الزيت، كتكون معها سلطه ماروكان هي خضار خضراء، متوازن جدا. الفطور ديالنا متوازن، خبز زيت حسوه ايتترا. دونك نرجعوا للاصول ديالنا، نساو ان لي فاست فود، نساو ان لي غوبا بريباري، نساو علينا الماكله الزنقه، لا غلاس، بيتزا. كنا كناكلوا اون بيتزا دو بون كاليتي راه صافا. غلاس راه
au bout d'un moment الوليدات راه كيبقاو وليدات خاصنا نعطيهم دي شوز اللي كيعجبوهم sûr, qui sont bien pas sûr. spécialement bonnes pour leur santé ما مزيانش Mais لصحتهم on peut pas les ولكن frustrer non plus. اكزاكتومون حيت كاين شويه كنعطي لصحتي وشويه كنعطي لنفسي حتى هي Bien sûr. غنبغي ان بونبون مره مي نعرف امتى بغيت ان بونبون نعطيه ليه مع ان غوبا باش ما يطلعش ليه السكر بزاف ما نولفوش صدوا شي حاجه اللي غير اعتياديه وننسى انني وليداتي نقابلهم في ماكلتهم ماكله في الزنقه لي فاست فود لي فريتور بزاف ونحاول الوليدات خاصنا نعرفوا ان لي زونفون الصغار سيستيماتيكون كتعطيه واحد الغذاء جديد كيرفض انه يذوقه دونك نحاول نديروا ليه بواحد الشكل جيد نرسموا ليه في التبسيط ديالو او لا شي حاجه بحال هكا علاش حيت هاد السنوات الاولى د الحياه مهمه جدا شحال من واحد كيقول لك لا ماما ولا لا بابا حنا ما كنتو كتاكلوا داك الشيء وما بقيناش كناكلوه حتى كبرنا عاود رجعنا ليه حيت هي فين كيكون لو بالي ديالو المذاق ديالو كيكونوا في ديك الوقيته هو صغير دونك فورسيمون الا تربى على شي حاجه صحيه غيرجع ليها داكوغ هذه هي النصيحه الكبرى ديالي ليهم. En tout cas, mille merci d'avoir accepté notre invitation sur la page Facebook de Femmes Positives. Ça a été un plaisir d'être avec vous. Rendez-vous probablement dans les jours à venir avec un autre intervenant, après le docteur Mohamed Barada qui a démarré l'année avec nous. C'était ce soir Monsieur Mehdi Aoued qui est diététicien et qui a été aussi, je pense, vous avez été content d'être avec nous. C'est un plaisir. Oui, شكرا qui est بزاف على diététicien, الاستضافة. nutritionniste et j'espère que vous avez profité de tous ces conseils. Bonne soirée à nos amis internautes et à très bientôt. Au revoir. Au revoir.